لأنني أحببتك. ها أنت تجثم فوق كل لحظة من لحظات حياتي، كما الليل المليء بالأسرار يجثم فوق صدر المدينة. ها أنت تحتل غرف عمري المزدحمة بالرجال والذكريات، تطرد الجميع من النوافذ كما الشمس تطرد الأشباح حين تضيء. ها أنا امرأة ضجرة تنام سأما فوق فراش محشو برسائل الحب التي كتبها العشرات لها. ها أنت تأتي تشعل النار في رسائلي وفي ذاكرتي وضجري. لا أملك إلا أن أتبعك عارية القدمين حتى آخر العالم. ولكنك يا حبيبي كطائر البرق تمر بي سريعا كالشهقة، وتمضي وتترك في صدر غيابك مثل سكة محراث تشق صدر الأرض، مثل نار تلتهم غابة. غيابك هو الوجع، حضورك كحضور الأعجوبة، ما تكاد تأتي حتى تختفي وتخلف في قلوبنا إلى الأبد ذكرى حضورها، حبا كاويا جديدا في كل لحظة. ها قد استطعت أن تغرس حبك في قلبي نابضا في كل لحظة، ومنقار نورس الحب يظل ينقر في القلب كل لحظة كل لحظة. أتساءل كيف يمكن احتمال ذلك؟ الحب الفاشل موجع، ولكن الحب المتبادل أكثر إيلاما. لا شيء يشفي غليله سوى الاحتراق المشترك أو الموت المشترك، ولا نملك حتى حق الخيار بينهما. أيها الشقي، لو لم تحبني لاستطعت أن أمسح صورتك في عيني كما أمسح البخار عن زجاج نافذة الذكرى. لو لم تقل لي بحرارة لقد استطعت أيتها الغجرية أن تنفذي إلى ما تحت جلدي إلى أعماقي. أوه أيها الشقي، ليتك لم تحبني، ليتني لم أنفذ إلى تحت جلدك كما تقول، فقد صرت اليوم سجينة جلدك وأعماقك. لم أعد أملك إلا أن أنبض مع عروقك، أتدفق فيك، أحيا وسط تياراتك الداخلية. إذا غضبت كان العالم هو الغضب، وإن فرحت أرقص فرحا تحت جلدك، وإن رحلت ترحل ذاتي عني معك وتخلفني في صمت الليل مثل صدفة ينوح فيها الصدى، مثل هيكل فارغ لكائن مات منذ زمن بعيد ولم تبقى سوى قشرته. دونك أنا قناع، حقيقتي ترحل معك. دونك أنا جثة سرية الموت، وحياتي تخفق سجينة ذكراك كأجنحة الفراشة تحت كوب زجاجي. كف عن حبي، أتوسل إليك كف عن حبي، أشتهي حريتي، أخرجني من تحت جلدك ومن مسامك. آه أيها الشقي، ليتك لم تقل لي أنك بكيت لأجلي، أنك بكيت كالأطفال وهتفت باسمي مرارا وسط الليل المقفر، وكانت دموعك سائلا ناريا كاويا. ها دموعك تغرقني، حزنك يفتتني، مخاوفي عليك ومنك تفور في رأسك ثعابين الماء السامة. أية دوامة بعثنا، أية مأساة ابتدعنا، أية لعبة شطرنج جهنمية
لا تنتهي مارسنا. أحبك أحبك أيتها الغجرية، قلتها لي فجأة وصمت طويلا، وصمت أنا أيضا، وعرفنا كيف يصير الصمت شعرا. وجذبتني إليك لتختلس قبلة، قطفتها من شعري بسرعة، وعدت إلى مكانك في المقعد كأن شيئا لم يحدث. أيها الشقي، بعد أن تقطف زهرة من غصن يعود الغصن كما كان، أما القلب فلا. سأظل أكتب إليك لأجل أن لا ننسى، لأجل أنني أحببتك، لأجل أنني أحببتك.